السلام عليكم l'équipe، مساء الخير عليكم. الساعة راهي 11 وش الساعة؟ شو هذه؟ هذه هذاك التوقيت غرينيتش. فرنسا. الساعة راهي 11 وربع، 11 وربع. Voilà، احنا رانا en direct في باتنا. خلوكم تجوا شوية غاشي ونبدا نحكي لكم يعني كيفاش صارت هذه الرحلة. Vers الجبل. اللي راني رايحين. رايحين الجبل صح؟ Oui. بصح علاش بك عاد تروح تشوف التوره ولا اول راسها صح نروحوا ليها. من بوليد. Voilà، نقول لكم بلي رانا على المباشر هنايا في باتنا، ودوك نقول لكم احبابنا شكون بالعقل. دوك نقدمكم يعني باش ما راك حاب تدخل تروح تشوف روحك. Non mais ندير سناب. شاد سناب اللي بعثوا لي ابا خرج بصور لي لوتيل وقاعد يدور فيه. باش تخرج. باش تخرج. Bon، راه شحال راكم؟ 100 مازال 217، مازال، زيدوا زيدوا زيدوا. Alors الناس اللي راكم معنا حاضرين، نقول لكم بلي رانا على المباشر في باتنا. واسمو هذه الحومه هنايا؟ ما نعرفش. ما تعرفهاش؟ ما انت تكون في باتنا وتعرف حومتها. والله اليوم بديت تكون في باتنا اليوم الوئام. راك تخرط برك تا دوكا كي انت باش ما تبهدلش جماعة. حبابي تنقول لكم حاجه، bon هي هادوما انا ما نعرفهمش، ماشي ما نعرفهمش، دوكا هما c'est ناس يتبعونا. تسمى نكرت العشرة. ما كان لا عشرة لا والو، ما نعرفكش، لا لا، ما c'est des fans معاك. يتبعونا في سناب شات وفي انستغرام ولا في la page. بعث لي message قال لي مروان حبيت نشوفك، خبطت تلاقيت به هو وحبيبي. قدم نفسك كيما راك TV. Bon، السلام عليكم. شفت الكاميرا شحال واعرة؟ الله يحفظك. تخرقص صح؟ خريت تحتك دوكا، اهدر اهدر. انا نعرف مروان. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. 7 ans. Ça fait 7 ans يا واد الله vérité يا نقول انا وراس بابا ما نعرفوش. حط السامي هنايا، حطني عندك حبيبي، قدم روحك صح. والله غير بيطا محمد امين، 20 ans، étudiant en droit. يقول لهم sport اللي يديروا. Le sport جوجيتسو. شغل jus هذا. شغل jus pressé. الله يبارك حبيبي. وكيفاش متبع في انستغرام ولا وين؟ سناب شات؟ سناب شات. سناب شات حبيبي ولا حبيبي وخويا دكتور. يداويو عنده. يا جماعة شوفوا دوك هذا، قدم روحك راه. Bon, je m'appelle Youb Msaoudi. ايوب سعودي كما خلاه خلاه. J'ai 19 ans. الله يبارك. اه الله يبارك فيك. واش تقرا؟ هذا هو المشكل. Je suis étudiant en médecine. Médecine. آه. Est-ce que دوك انت عندك وجهك تاع médecine يعني؟ Est-ce que le malade كي يشوف وجهك كيما هذا يحب يداوي؟ ما يداويش. سيدي مرض. قول والله. ما يداويش. انا ننصحكم تجيو عندي. لا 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 لا، ربي معك، انا نقصروا برك. Voilà، هذوما اصحابنا الباتنيه، وكي حبيبي عرضني يعني، وحبيت نقول لكم بلي عندهم واحد البرد ماشي familial، يعني عندهم واحد البرد بعقلك يا صاحبي راه. Troisième. دقت بالك بالك بالك. شكاره شكاره. شكارات بنقاط كل شيء مخلط. و bien sûr انا كي جيت عندهم ولا بالك بلي انا عندي يعني ما قدرتش نحمل هذا البرد، راهو 10% تليفون، ما قدرتش نحمل هذا البرد. واش داروا؟ قال لك نضربوا دورة الجبل. Oui. يعني حبيت توري لي وين انا اول رصاصة. والله في الثورة. في الثورة نروحوا نجيبوا هذاك الكلاش. هذيك هي بعد. هذاك بلي الجبل دوكا باقي même الجبل ماهوش تما tellement البرد. تلقاه مغطي ما يبانش. ثلج ثلج ما بعيد بزاف صح، بعيد بزاف ولا غير sérieusement. والله لاصق في الديار. اسمع انا غدوه نخدم سي محمد. Voilà، نقول لكم شوية la ville تاعنا. وشمو بن بولعيد. او لا لا لا، رحم الله شهداءنا الابرار. هذه la place بن بولعيد تسمى. ايه normalement. اسمع يا صاحبي قبل الاخر normalement ما بالكش ولا تسكن ولا وقيلا داركم جابوك تسكن هنا mais jamais خرجوا في اليوم. قالوا لك نهار اللي يجي مروان اخرج. هاك تشوف. دكتور واسمها هذه الحومه؟ قلت لهم القاويط برك. ما تعرفهاش ثلاث؟ ما نعرفهاش. انا يا جماعة انا مولاي. نقدم لكم كذلك السيارة تاع حبيبي. السيارة تاعو نعم، نذكركم انا اولا ما عندوش poste يعني عنده وشنو هذه؟ شيفونه. شيفونه مسحت بها كاع les chanteurs. المشكل مش مسحنا بها الطوموبيل. شنو هذه؟ مسحوا بها الخناين. وشنو؟ خناين. خناين. نعتذر العائلات اللي راهي تشوف هذا ال live، احنا هضرنا على الاخر على الخناين حاشاكم. Bon على كل حال الطقس تاعكم لا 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 لا، الطوموبيل كل الطقس تاعكم يشجع الخنونه. وشنو؟ ما كاش تمسخير خو، انا غير دخلت باتنا، مدينة باتنا ترحب بكم، طب حبطت حبطت يعني كانت معروضة. جمال الجاري l'équipage نقول لكم واش فيها الداخل ولا ما كانش فيها؟ Voilà شيفونا مورا واش كاين؟ جرنان. الجورنال. الله يبارك. La date تاع الجرنان هذا؟ الله غير جديد 11 نوفمبر. الله يبارك. واش كاين داخل كاع؟ او لا لا، هذا كتاب انت ما بالكش شنو؟ احكام القانون المدني. احكام القانون المدني يعني شوف يا كاين des câbles لا بغيت. Des câbles ورجو سبحان الله. هادو branchés نيفك، تشوف خنونتك تخرج فريكم هنا. branchés نيفك. انا سيداتي وليدي سادتي، عندكم سيارة مثل هذه يعني voilà، مازلنا في باتنة هنايا والتليفون راهو 8%. اللي باش تصور. تصور، جيب، صورني بتليفونك وبعتهم. خلاص. مع هذا البرد اقسم بالله حبي يطلعني للجبل. ايه، جبال الشامخه تلحق هي. في بلود. قوة. نغنوا قسم من الفوق. شيش. اسمع، بصح كيفاش حنطلعوا الجبل دوكا يا خو البرد؟ طلعوا à pied ثاني. راك تسمع شنو؟ à pied. جماعة خلوا شوله من تحت. هاي واسمع بالغا بشماق. واسمع. بشماق. بشماق. واش بشماق؟ تشوف برجليك بشماق بهم. اسمع، هكذا في هذا البرد لابس هكذا. normal. يا اباك واش capable يصرالك؟ capable ترقد، غير ترقد رجليك يروحوا يديميسيونيو. برد كيما هذا، شحال راهي؟ 0، -2 -2. ولا غير sérieux، واحد quatre هكذا. 3 quatre. degrés، 3. رجليك ماهوش عاجبهم الحال، je pense pas. bien. والله ما عاجبهم الحال. مربوحي. اباك دوكا انت كي تلبس تقاشر صباعتين داخل بداو يهضروا بيناتهم. انا والله غنجبد روحي يا الله. ما قدرتش، ما نجمتش انا. انت يا البشماق اسمعك وليت الجزائر اجي هنا، لا لا. justement جبل في الدخلة. لا غير sérieux. ها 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 يا ما جماعة. تفوت dos d'âne 80 centre-ville ولا لا لا؟ ما كاش جوز dos d'âne 80. تفضلوا خوتي، وراهي وراهي. الناس تكره طوموبيل تكرهها. يا جماعه، jamais شي واحد يكره طوموبيلتو كيما هذا. بصح dos d'âne ماشي عالية بزاف. مليحة حنينه. حنا عندنا وحده في Alger خويا، كي تطلع نقدر نشوف فيه باتنة. شوف، la prochaine fois كي تكون في باتنة طل من الطاقة نشوفكم dos d'âne تاع حومتي. Dédicace ليا وناس تلمسان، جبل تاع بوزرنون بوزوران، اروح الخنشله هو. هذا تاع l'abattoir. انا رايحين عنده. إيه. بوزوران. ضرسه. اسمه الدرسه. إيه، ندوز السوسه. جبل اسمه الدرسه. تسمى زعما les dentistes كاع شحال يحب les dos d'âne، les dentistes كاع يروحوا يجوزوا فيه زعما يابات. يا جماعه، انا رايحين جبل الدرسه زعما باش كي تعفس الجبل ما تحسوش، ديروا l'anesthésie. باب باب، بدات تجبل العقليه. c'est bon، لحقنا. نحبط. قريب، إيه، مسافة. شي كي الا كطول غير قول انا نخدم غدوه. non، sérieux. ولا غير sérieux. والله غير. هذا ما كان طلع سهله، اقسم بالله مازال ما لحقناش هاي. والله غير وصلنا هيا. شو واش دراك باش تطلع à pied برك؟ قول والله غير sérieux. ولا نطلع à pied حبيبي، انا نخاف. تشوف البرد الفوق زي. خال حبيبي، عاود قولها لي برك. تشوف البرد الفوق زي. اسمع، ناس باش يحوسوا غير وين البرد جاي، هو كي يحبط له ال moral يحط ال congélateur تاع دارهم، يحط راسو لداخل. يعني راني بريح يا خو، شوف شوية البرد. هاد البلاصة واسمها هنايا؟ l'abattoir. l'abattoir. ايه. باب باب شريكي، هنا شو نهبط؟ ايه. نمشي à pied هنايا؟ oui. صاحبي هبلت ولا ما فهمتش؟ يقول لك حابين تسرقوني ولا وكاين. جماعه، هذه ما كنت نستنى فيها. يا جماعه، هاو الجبل يبدا منا. انت ماشي طبيب، انت روح شوف هكذا، انت قسما بالله راك تنحوا لي لينا وتبيعوهم. يا جماعه، راني في باتنة، راني في l'abattoir. الا طول تشوفوا شفتوا 20 minutes ما بدش نصدموا لهذا الجبل. نطلعوا منا خو حبيبي، الله يهديك. هذا الجبل. جبال الشامخات. ايوا. مروان يا خو، انت ما تخافش، ما تقولش ما كاين هنايا. كارتينا. ها وشنو؟ quartier تاعنا. تاعكم؟ تسمى انتم عندكم فيلا هنا. ايوا. Déjà sport اللي ديروا تاع غير اللي عندهم فيلا. جو جيت ها جماعه. يا جدك وانا طالع وش بيه؟ اسمع، الا سمعتوا كلاش ها هايدي تماك برك تما. اصبر، او مزيان بما يطفاليش التليفون برك باش يعني يعيشوا معنا اللحظه، باش تشوفوا جماعة بلي بجميع ولاية نروح ليها نتلاقاو مع les fans تاعنا ونجوزوا معاهم يعني. دير لي شوية الفلاش في وجهي باش نقدم لهم. مشاهدينا الكرام، نهضر منها. مشاهدينا الكرام، نقول لكم بلي جميع ولاية وين نروح كان موسوس، لا لا، جميع ولاية وين نروح ليها نتلاقاو ب les fans تاع ديك الولايه، نديروا دوره في هذيك الولايه، واللي جابها ربي مرحبا بها. ونعاودوا نذكروكم انه مازالوا لابس بالغا، يعني مازال البشماق حاضر، ريحه الخا تاع المعيز باش يكونوا d'accord. جماعة هذه وين راك؟ كاين ثلج، ثلج الفوق عليك وانا طالع الاخر يكره روحه يا اخ. هذوك الرجلين مشاو مجوزين، يا نهار تنومهم يهضروا معاك. روحي. اصبر، انا عندي problème تاع رجلي، باك بلي نحيت parachute غير كيما الله يسترك. oh là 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 là، هاي ليك جماعه، من هو من ناحية طبعوني والله غير منا. شوف bébé، يا faites attention، belle vue. قدم لنا المنطقة يا سميو cité Bellevue. ها. سميو cité Bellevue. خدم لنا. bon، نتمنى الدخلة تاع باتنا. وراهي. منو. بارك الله منو. فيك. هذيك دخلة تاع شعر، هذاك القمل اللي يجي تماك. bon، هذه l'abattoir. هذه abattoir. هذيك اللي كشيدو. كشيده. ايه، هذه من centre-ville. centre-ville. هذه من الخرجه. ومنا ما تعرفش، ومنا هذا جبل جديد، لا لا قديم. ما قديم، ضرسه هذا وين ناصر. قول والله ضرسه. والفوقه وين راه؟ فوقه فوقه طلع ال niveau ضرسه la gencive. بابا بابا تكتب لي Bellevue يا كريمه. بالعقل على لغة الناس، بالعقل على اللغة تاع الناس، او لغة المستعمر هذيك. كتبي لي بالعربيه: ما اجمل هذا المنظر. وهذه تاع Bellevue غير ما كان. attention داعش، راك تشوف يا خو والله بداو يهضروا جماعه. ايت المحمود ما كان. نقول لكم بقاو على خير، ça nous a fait plaisir. هذه كانت على المباشر في الدرسه. في الدرسه. ايه، زعما دوك دروسيهم فرحانين كاين هنا، قول والله. زعما هنا كي طيح لك درسه روح تدعي هنايا، يا ربي يعطينا الدروس. ها الدروس طايحين. ولي ها هنايا تسمى هنا دروس، درسه تاع des dinosaures هذه، بصح ماشي تاع MDR. tu me tues، بالك يحشوها لك تاع باتنا. وخاوتنا خويا، شوف كاينه حاجه، خليني نهضر، خليني نهضر. شوف ملي دخلت لباتنا والله العلي العظيم نعين ليلة وارواحه وهما يرحبوا بيا ويجيبوا لي، اقسم بالله مازال ما صرفت حتى دورو à part paquet chips دوك بشويه، والله خلص غير paquet chips اليوم. والله غير ملي دخلت هما يرحبوا بيا، معناتي c'est dédicace كاع ناس الشرق، كاع ناس باتنا، كاع الجزائريين اللي وين ما كانوا. وهذه باتنا ومازال وين نروح كل ولايه، و dans pas longtemps نجي نلعب في المسرح تاعكم، نجي ندير spectacle عندكم لازم. voilà، dédicace لكم والى اللقاء.